طبعا الضغط ما بيبقاش دايما هو بس الشغل، زي الضغط بقى اللي بيبقى صعب الواحد يتحكم فيه زي ما قلنا، يا إما مرض شخصي يا إما مرض فرد من الأسرة محتاج عناية، وبيبقى فيه دايما قلق أما حد مريض على حسب نوع المرض، على حسب قوة المرض. لو المرض قوي يبقى ألاقي لو مسبب لي سواء في شخصي أو في شخص معايا عايش معايا بحبه، حتى ما فيش حاجة اسمها ما بحبوش، بحب الشخص اللي عايش معايا أفراد أسرتي، يبقى أبتدي أبص على وسيلة يبقى في جدول يديني أنا كمان الفرصة إنه أريح. في كذا طريقة، أوقات بيبقى فيه القرايب، أوقات بيبقى فيه أصحاب بتفق معاهم يجوا يبقوا مع الشخص المريض لمدة معينة، يا إما أيام معينة نبقى اتفقنا اليوم الفلاني هتيجي فلانة، اليوم التاني هيبقى مثلا 3 مرات في الأسبوع في حد هيجي، حد من المريض بيحبه هيجي يقعد معاه يتكلموا يتسلوا مع بعض. ولو أنا اللي بعتني بالمريض أدي نفسي فرصة أغير عشان الضغوط النفسية تقل وأقدر أكمل العناية اللي أنا بديها.